على الموضوع ديال الهاكر، الحقيقة اللي ما كتعجبش بزاف ديال اللاعبين في لعبه فري فاير اولا في السيرفر ديال بينا، ديما كتجبد لهم وايت وجيكسو، هما المزيتين اللي ديما في اي update اولا في اي mise à jour كنشوفوهم كيلعبوا بنفس ال aim اولا بنفس ال panel اللي كيلعبوا به في الفيديوهات ديالهم الخوت، وتيخرجوا كلاوات تيقولوا عليهم clean وتيقولوا عليهم ما مزيتين ما والو، عندهم mouvement خيالي وعندهم aim اللي اسطورية ديال بصح. هاد الهاكر اللي ما كيعرفوا لا نظام حماية لا حتى شي حاجة الخوت، اي حاجة كتجي قدامهم ما كتبانيهمش وما كتبانيش لهم الحسابات ديالهم، بحكم الخوت كيلعبوا panel اللي اسطورية او VIP واللي ما كتباناش الخوت. وفي هذا الفيديو غادي تعرفوا المصدر ديال ال hack اللي كياخذوا هاد اليوتيوبر اللي كيخليهم ما كيتباناوش. وعمرك جلستي مع راسك وفكرتي قلتي علاش وايت وجيكسو ديما كيلعبوا بهاد ال panel هادي وديما في اي update كيلقاوها موجوده؟ تيلقاوها موجودة من عند المصادر ديالهم اللي ما كيعرفوا لا system security لا نظام حماية لا blacklist وحتى ال ban الخوت. خلاصه القول، اي لاعب كيف ما كان نوعه في سيرفر مينا ديما كيلعب بسكريبتات اولا ديما كيلعب panel ديال H4X اولا دير شركة غارينا فري فاير شي تحديث اللي يكون صغير الخوت، هو الوحيد اللي غادي يبقى ديما لاعب سكريبت، حيت الخوت ال panel ديال H4X كتجدد الخوت. كي درتي التحديث ديال الفري فاير كيما درتيش كاع التحديث الفري فاير ديما تيبقى خدام الخوت 24 ساعة على 24. قائمة الغش للبرازيل او اللاعبين في سيرفر البرازيل بدعوا فيها بواحد الشكل اللي كبير الخوت، زادوا فيها بزاف ديال الحوايج، aimbot، auto aim، وحتى الخوت headshot او لا aimbot بال AWM الخوت. قائمة الغش اللي فيها بزاف ديال الحوايج وكتعتبر من اخطر قائمة الغش في لعبه فري فاير. كلشي الخوت غادي نعرفوه في هذا الفيديو، ولكن قبل ديالنا جبت لكم الخوت واحد sponsor اللي جديد وخدام على راسو، نوفل شوب، دري ثقة ومصداقيه الخوت، يلا بدا في ال domaine وعلى حسابي الخوت ثقة ومصداقيه، الخدمة ديالو نقية وال service ديالو مزيانه الدراري. وبالنسبة لكم اخوتي الدراري اللي باغيين يبيعوا اولا باغيين يشريو كونطات ديال فري فاير باثمنه اللي مناسبة، بغيت يا صديقي تزيد المشتركين اولا les followers في انستغرام، فيسبوك اولا حتى اليوتيوب، اولا باغي ال diamond اولا باغي الكودات ديال الجواهر اولا ديال السكينات ديال فري فاير، هادشي كامل الخوت غتلقاو عند نوفل شوب. سيروا عنده وقولوا له من طرف جاكوار غادي يتعامل معكم ديال بصح. ما نطولش عليكم، نبداو في la vidéo ديالنا. I'm sure. 'Cause I can't do this anymore. والقائمه ديال الغش الملقبه بال H4X الخوت، اللي بزاف ديال اللاعبين في الشرق الاوسط كيلعبوا بها، وبزاف ديال اللاعبين الخوت اللي ما يقدوش يستغناو عليها في اي تحديث وفي اي update ديال شركة غارينا فري فاير. وبزاف ديال اللاعبين الخوت المشهورين اللي كبار بزاف وطلعوا القنوات ديالهم بهذا ال panel ديال ال H4X الخوت، اللي كياخذوها من عند البرازيل اولا كيتقداوها من عند السيرفر البرازيل. ما كيقاد الخوت هذا ال panel ديال ال H4X المصدر ديالها اللاعبين البرازيليين الخوت اللي كيعطيوها لهم وكيشدوها لهم، والطريقة ديال الدفع الخوت كتكون غالبا بالباي بال الخوت، وكيشريو من عندهم بزاف ديال اللاعبين في الشرق الاوسط الخوت اللي كيكونوا ديما معولين عليهم. ونتحدى الخوت اي واحد مزيت ما يكونش كيلعب بهاد القائمة هادي، وبزاف ديال الدراري الصغار اولا اللي ما عارفينش كيشوفوا اللاعب تيدير هاد الحركات هادو اولا كيدير هاد ال mouvement الخيالي ديالو اولا هاد ال aim الاسطوري ديالو الخوت، كيقولوا ليه لا راه clean وانت غير كتخربق وما فاهم والو في ال game الخوت. بحكم الخوت بدينا ال game قبل من بنادم اللي ما عارف والو في هاد الشيء ديال السكريبتات وديال ال hack الخوت. واي واحد الخوت بان لي اللعب ديالو ماشي normal اولا كيكون لاعب سولو ضد 6 اولا سولو ضد 5 ديال اللاعبين الخوت وكيدخل وكيمرمد فيهم ديال بصح، باينة الدراري ماشي clean وباينه مزيت 100%. هاد القائمة ديال الهاكر ما كتعرف لا نظام حماية لا system security لا حتى شي حاجة الخوت. une fois كديديكتي لك غارينا اولا شركة غارينا فري فاير باللي كدير شي حاجة في ال compte ديالك، ما عرفتش علاش الخوت ال system security ما كيديديكتيش كاع ال H4X وكيديديكتي اي حاجة من غير ال H4X، بحال مثلا الخوت السكريبتات وال regedit عليهم ال ban واخا يكونوا VIP، الا ال panel ديال ال H4X اللي ما تيكونش عليها الخوت كاع ال ban، وبزاف ديال اللاعبين كيلعبوا به في الحسابات ديالهم الاصلية. وهاد ال H4X الخوت باش نبين لكم باللي شي حاجة اللي ناضيه او هاد ال panel او قائمة الغش اللي سميتها ال H4X شي حاجة الخوت اللي ناضيه وخياليه، وغادي نحاول الخوت في اقرب وقت نتواصل مع شي برازيلي وغادي نشريها من عنده الخوت عن طريق الباي بال باش نجيبها للسيرفر مينا ونقدر الخوت نولي نبيعها للدراري باش يولي. غيوليو الخوت يلعبوا بها في الحسابات ديالهم، وغادي نجربها الخوت انا على الحساب ديالي، وغادي نشوف واش عليها ال ban ولا ما عليهاش ال ban. الخوت غادي نغامر بالحساب ديالي اللي كنقصر به ديما، باش بزاف ديال الدراري نبين لهم الحقيقة ديال اللاعبين اولا اليوتيوبر ديال فري فاير. وكان هذا الخوت هو الفيديو، وصلنا للاخر ديال la vidéo ديالنا. شكرا لكم بزاف الدراري على ال support ديالكم وعلى التفاعل ديالكم الاسطوري في كل فيديو كنحطوا لكم الخوت. العز بكم الخوت حتى في ال support ديالكم اللايفات ديالنا. شكرا لكم اخوتي من القلب، وما تنساوش الخوت قولوا لي في التعاليق شنو بغيتوني ندير لكم في الفيديو الجاي، ولا بغيتوني نشري لكم هاد ال panel هادي ونحطها لكم الخوت مجانا بلا فلوس بلا والو. قولوا لي الخوت في التعاليق. اكثر تعاليق غادي تدويو لي على الاش 4 اكس غادي نضطر الخوت نشريها من عند اي برازيلي كيبيع هاد les panels ديال الاش 4 اكس الخوت. شكرا لكم اخوتي من القلب، وكما قلت لكم في الاول ديال la vidéo غادي نبقى ديما نجيب لكم الدراري الجديد، قصص متنوعة او شحال من حاجة مختلفة على اللعبة ديال فري فاير. نحاولوا الخوت بما امكن نبدلوا ال content ديالنا. شكرا لكم بزاف الدراري من القلب، وتحية لكم كاملين. كان معكم اخوكم جاكوار جيمنج، وتهلاو ليا في راسكم. Peace.